الجماعي لمدينة ازكان. اليوم في ذكرى الاحتفال بذكرى المسيرة الخضراء، حنا لقاء انطلاق قافله اللي نظمتها جمعية نسمه وجمعية الرحمة للمأكولات الخفيفه. حنا كندعموهم في هذا النشاط ديالهم اللي بينوا من خلاله انه الانتماء ديال الوطن ديالهم والتعلق ديالهم بالمناطق الجنوبيه، المناطق الصحراويه، وان جزء لا يتجزا من المملكة المغربيه. كنشكرهم على العمل ديالهم، على هذا المجهود اللي داروا من اجل الاحتفال بالذكرى السنوية لذكرى المسيرة الخضراء، ونتمنى لهم التوفيق والتوفيق لجميع المغاربه. شكرا لكم. الذكرى ديال المسيرة الخضراء اللي كنشكروا من خلالها جمعية النسمه وجمعية الرحمة على التنظيم ديالهم لهذه القافله، تعبيرا منهم على الايمان ديالهم بقضيه الصحراء المغربيه، وكذلك تخليد ذكرى الجمعيات النسمه وجمعية الرحمة الوقت. احياء لهذه الذكرى الوطنيه، كما كتشوفوا هنا الجمعيات نسمه ورحمة نظموا هذه التظاهرة وهذه المشاركة في هذا تخليد هذه الذكرى الوطنية ديال المسيرة الخضراء. وكما كتشوفوا راه واحد التنظيم اللي هو في المستوى ومشاركة عدد كبير من الفاعلين الاقتصاديين اللي منخرطين في هذه الجمعية هذه. وحنا اش غنقول لك، حنا بالفعل كمجلس جماعي جد فرحين وسعداء بهذا التنظيم هذا، وكنتمناو انها تكون بداية ديال مجموعة ديال المبادرات ومجموعة ديال المساهمات ديال الجمعيات تخليدا لمثل هذه المناسبات الوطنيه، ترسيخا لروح الوطنية عند المواطنين وعند الساكنه. اولا، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على اشرف المرسلين. اليوم اللي هو واحد اليوم عظيم على كل قلوب المغاربة لمسيره الخضراء المظفره، المسيرة التي نخلدها كل سنة في هذا كل سنه، اللي هي كتجسد واحد الروح الوطنية وواحد الالتفاته، واحد الملحمة الوطنية للاقاليم الصحراوية التي عزيزه على قلوبنا التي عزيزه على كل قلوب المغاربه. وبهذه المناسبة هذه، كجمعيتين، جمعية الرحمة لبائع الاكلات الخفيفة والمشروبات بإنزكان، وجمعية النسمه للتنمية البشرية لبائع الاكلات الخفيفه، كنشكرهم جزيل الشكر. كنشكر المكاتب ديال الجمعية ديالنا اللي سهروا، كنشكروا على السلطات المحليه، حتى الشخص السيد العامل ولا السيد رئيس قسم الشؤون الداخليه، السيد الكاتب العام، السيد القايد، السيد الباشا، اللي سهروا على هذه المسيره، وللسيد رئيس مجلس الجماعي ديال انزكان، السيد رشيد معيفي، الله يجزيه بخير، حتى هو اللي دعمنا، الله يجزيه بخير، دعمنا ووقف جنبنا. السيده النائبه رئيس المجلس اللي هي رشيده بوهيه، كنتمناو ليه في هذا المنبر، كنتمناو ليه الشكر والتقدير والاحترام لهذه السيدة هذه اللي وقفت معنا وواكباتنا وسيرتنا، حتى هي الله يجزيها بخير في المستوى، وانسانه اللي ما بخلاتش اي حاجة معنا في التنظيم، في توفير بعض الحاجيات. السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، انا مستشار في جمعية الرحمه. حنا كنلبيو هذا النداء ديال جلاله الملك، الله يخليه لينا، وتنظموا المسيرة على الذكرى ديال 47. كنحاولوا نحفزوا الشباب ديالنا على هذه الذكرى باش ديما يكونوا ديما في المستوى. حنا ديما الحمد لله كنظموا هذه الذكرى ديما، كنطلبوا الله سبحانه وتعالى ديما يمن علينا بالصحة والسلامه، وكنطلبوا الله سبحانه يوفق ملكنا العزيز، والله يوفقنا. بهذا المنبر تذكير بالمسيرة الخضراء اللي في 47، احتفالنا بها كل سنة، كنحتفلوا بها الحمد لله بشراكة مع المجلس وشراكة مع السلطة المحلية وشراكة مع الجمعيتين، جمعية الرحمة للأكلات الخفيفة والمشروبات وجمعية النسمة التنمية البشرية للمشروبات والأكلات الخفيفة، وبمشاركة مع المنخرطين وبمشاركة مع جميع فئات المجتمع المدني الحمد لله. وهذه شرف لنا لما كنذكروا هذا الذكرى وكنذكروا بها الاولاد ديالنا الصغار باش يحسوا بها. وتحية للسيد العامل العام إنزكان ايت منور على المجهودات ديالو باش ساهم معنا في هذا، والسلطة المحلية كلها والمجلس الجماعي لمدينة إنزكان، وكنشكروا الجميع. وحنا كل عام كنحتفلوا بهذا الخير الحمد لله وكنشجعوا. السلام عليكم ورحمة الله. كنشكر شأنكم تيفي على هذه المبادرة هذه. وفي خلال هذا التظاهرة ديال المسيرة الخضراء المظفرة اللي قمنا بها باش نحفزوا جميع الشباب ويتعرفوا بالمسيرة الخضراء اللي قاموا بها الناس اللي هما الآن توفاو، وكاين الناس اللي باقيين على قيد الحياة، وبغينا هاد الشجرة باش تغرس في الأجيال القادمة إن شاء الله بحول الله. ومن هذا المنبر انطلقت جمعية الرحمة وجمعية النسمة الأكلات الخفيفة والمشروبات بإنزكان بإشراف مع عمالة إنزكان ومجلس عمالة إنزكان يتملول ومجلس ديال إنزكان باش تكون هاد التظاهرة ديال المسيرة الخضراء، وباش يكون عندها واحد الصدى ويكون عندها واحد ال message لجميع الشباب باش يتعرفوا الناس على اشنا هو الدور ديال المسيرة الخضراء واشنا هي القيم ديالها والناس اللي قاموا بها قبل في حياة المغفور الحسن الثاني في حياته. وكنشكروا جميع المنخرطين اللي لبوا الطلب وحضروا وكانوا جنود مجندين في هذه المسيرة هذه، وكنشكر جميع الحاضرين وجميع الناس اللي كانوا واقفين معنا في هذه التظاهرة ديال المسيرة الخضراء، وشكرا لكم.